اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب نكون بخير وسعاده ان شاء الله وهنا وسرور باذن الله. دلوقتي انا رايحه كده بعمل جوله للشراء الطلبات بتاعتي، وبالمره قلت كده ايه يعني انا محتاجه ان شاء الله كده ليمون للعصافير، اعمل لهم كده ولو ليمونه يعني، علشان طبعا هما محتاجين عصير الليمون وخلطه الليمون، وبالمره بقى اشتريه لهم. نمشي كده مع بعض ونشوف فين الليمون بيتباع. معلش يا حبايبي انا اتاخرت عليكم في الفيديوهات المره دي علشان بس كان ورايا ظروف، وان شاء الله كده باذن الله نروح نشتري كده ايه ليمون للعصافير نعمله لهم باذن الله، وربنا ييسر باذن الله تعالى. وفي فجأة كده عاملاها لكم حلوه قوي اهوت، يعني هجيبنا بتاع الليمون. الليمون ده بكام يا حاج؟ 8 جنيه. طيب انا عايزه نص كيلو، انا هاخد نص كيلو، بس انا طبعا هاخد نص كيلو يعني انا عايزاها استعمله ليا وهستعمل برضه منه للعصافير. طب افتح لي الشنطه كده او هات الشنطه كده ونقي فيها نص كيلو ليمون. شايفين الليمون حلو ازاي؟ ليمون جميل. طبعا انا معظم الليمون بتاعي انا يعني انا اللي هستعمله، بس هاخد ليمونه كده يعني مرتين في الاسبوع هعمله لهم كده عصير ان شاء الله زي كده. ليمون حلو وصابح. ليمون بلدي. ليمون بلدي ان شاء الله. حبايبي وحشتوني، عاملين ايه؟ يا رب نكون في خير وسعاده باذن الله. معلش يا حبايبي كان عندي ظروف صعبه كده شويه فاتاخرت عليكم في عمل الفيديوهات، فان شاء الله ربنا يسهل الفيديو بتاع الليمون ده يعجبكم ان شاء الله كده باذن الله. وزن لي كده نص كيلو لو سمحت، وزن لي كده نص كيلو. كمل انت بقى كده على ما اطلع لك الفلوس. يوزن لي نص كيلو. كلك ب5 جنيه. كلك ب2 وب5 زي بعض. الفلوس اهي. ليمونه اهو. طبعا الليمونه انا هعمل لهم ليمونه واحده بس متوسطه، عصير ليمون يعني، وفي نفس الوقت كمان انا ما بعملوش زي ما احنا بنشربه احنا، يعني انا بعمل لهم الليمون عباره عن ليمونه واحده بقطعها واعصرها في الخلاط طبعا من غير سكر على لتر على كوبايه ميه، وبعد كده بحط لهم في المسا. خلاص ربنا يسهل واروح بقى انا اشتري بقيه الحاجه بتاعتي ان شاء الله كده باذن الله تعالى. ربنا يكرمني فيهم. فجأة حلوه يا جماعه، العصافير باضت وان شاء الله انا هوريكم البيت بتاعهم. انا شايفه كده قدامي برسيم، يعني عربيه برسيم اهيت، ممكن اخد منها كمان يعني، اخد حزب يعني، اخد شويه برسيم، استاذن من صاحب البرسيم كده واخد برده شويه برسيم مش هيخسروا، احطهم قدام العصافير لو سمحت. شايفين البرسيم كذا وحلو برده فيتامين العصافير. هاخد بس حبه صغيرين كده برسيم لو سمحت، عودين كده بس للعصافير. عايزه عودين برسيم بس للعصافير، عايزه عودين برسيم بس، عودين يعني 4 عيدان 5 عيدان كده بس من الحزمه اللي هي الصحيحه دي يعني ورق لا ورق لا مش هينفع يا ام، هتاخدي الربط على بعضها خديها من تاخدها. انا عايزه بس عودين يا عم الحاج. ست مش هينفع بقى، عشان انا كنت اجيب لك شويه ورق وخلاص او شويه بتاع. كذا ورقيه كده بص انا عايزه دول بس. بص انا هاخد شويه يا ست ما ينفعش، عشان دي رايحه اوديهم لناس الربط لما تاخد منها كده بتبوظ. عايزه طب خلاص دول كفايه قوي، دول كفايه قوي، حلوه قوي كده للعصافير كمان مع الليمون ده حلو قوي. طيب ماشي يا عم الحاج، شكرا. ان شاء الله بقى نشوف احنا رايحين فين باذن الله. جولة كده نشوف احنا رايحين فين. اشتري بقى انا بقية الطلبات بتاعتي. الحمد لله انا جبت كده يعني ليمون، احط لهم ليمونه كده في المسا، اعملها في الخلاط واعملها في الخلاط كده واحطها لهم في المسا ان شاء الله يشربوها وتعجبهم باذن الله. والعودين البرسيم اللي انا خدتهم من الراجل دول يعني برضو كفايه قوي للقفص اللي هم بايضين فيه، يعني للعصفورتين اللي هم بايضين.
ان شاء الله باذن الله تعالى الفيديو اللي جاي باذن الله تعالى هوريكم بقى بيض العصافير، عشان العصافير عندي باضت، وربنا يسهل ان شاء الله. احاول افتح القفص كده بالراحه واوريكم البيض بتاعهم، وان شاء الله يا رب يكونوا بقى بيطلعوا زغاليل، لان انا شفت فعلا البيض بنفسي. وطبعا سكت القفص على طول علشان لقيت البيض يعني العصفوره بايضه ورا الباب على طول، فكان البيض هيتسقط مني، وعشان كمان ما سببلهاش ازعاج رحت قافله القفص بسرعه. ربنا يسهل ان شاء الله. ماشي خلاص كده انا جبت طلباتهم، وان شاء الله اشوفكم على خير في الفيديو القادم. لكم مني جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.